المؤثرات الصوتية. بهذا الفيديو رح نتعرف عن المؤثرات الصوتية وكيف ممكن نبحث عنها بسهولة، ورح نبدأ مباشرة. المؤثر الصوتي هو ملف صوتي بيتم إضافته لأي فيديو أو تسجيل صوتي بعد الانتهاء من التصوير أو بعد الانتهاء من التسجيل الصوتي، بحيث أنه يعزز من تجربة المشاهد أو المستمع، ورح تفهموا بالضبط شو بقصد فيها أثناء هذا الفيديو. طبعا ملاحظة، هاي الأصوات بتكون مسجلة بشكل مسبق، بيكون عندنا مكتبات خاصة فيها، ممكن نلاقي هاي المكتبات أو هاي الأصوات على كثير مواقع، إما بشكل مجاني أو بشكل مدفوع، وأنا حكيت عن هذا الشيء بفيديو سابق ممكن تلاقوه بصندوق الوصف. طبعا المؤثرات الصوتية لما بنبحث عنها بالإنجليزي اسمها SFX، وهي اختصار لكلمة Sound Effects. أنواع المؤثرات الصوتية مثل ما عم بتشوفوا بالشاشة عندنا مجموعة من الأنواع، بس هاي مو كل الأنواع بالنهاية، ولكن أشهرها وأكثرها استخداما. النوع الأول Isolated SFX، ومعناها الحرفي هو الأصوات المعزولة، وبنقصد فيها هي الأصوات المسجلة من أي شيء له صوت في الحياة الواقعية. طبعا بتكون مسجلة من خلال ميكروفونات بجودة عالية جدا، بالعادة بتكون قصيرة نوعا ما تتجاوز 15 ثانية. ومثال على ذلك أصوات الحيوانات، صوت التقطيع مثلا، إغلاق الباب، فتح الباب، أو أي شيء آخر له صوت في الحياة الواقعية ونحن قادرين نسجله. النوع الثاني واللي هو الفولي. الفولي هي أصوات مسجلة ولكن معاد إنتاجها وتعديلها من خلال برامج الدوز، وبالعادة بتكون هاي الأصوات هي بديل عن صوت شيء آخر حقيقي، بس صعب نحصل على هذاك الصوت أو تسجيل الصوت من الواقع، فبنقوم باستبداله بصوت شيء آخر وبنعدل عليه على برامج الدوز ليطلع شبيه بالشيء الحقيقي. مثال على ذلك صوت قرقعة العظام، وممكن نعمل هذا الصوت من خلال كسر بعض أنواع الخضار مثل الجزر، الكرفس، أو حتى أنه نحن نعصر قنينة بلاستيكية. أشهر الأصوات من نمط فولي صوت خطوات الأقدام، الصوت الناتج عن حركة الملابس، أصوات الاصطدام، أصوات التحطم، أصوات التكسير، أو حتى سقوط شيء. طبعا هذا النمط اسمه فولي تبعا لخبير المؤثرات الصوتية جاك فولي اللي قام بابتكار هذا النمط. النوع الثالث أمبيانس، ونقصد فيها الأصوات المحيطية أو أصوات المكان اللي حوالينا، وبالعادة الأمبيانس SFX بتكون بحدود 10 دقائق 20 دقيقة ممكن، وهي اللي بتحسسك أنك أنت في مكان محدد مثل كافيتيريا، شارع معين، أصوات في غابة مطرية وما إلى ذلك. النوع الرابع الووشز والسوشز، طبعا أسمعهم بالضحك. هاي الأصوات بتعبر عن مرور شيء بشكل سريع جدا، أو بتعبر عن حركة شيء معين بسرعة عالية. والفرق بين الووشز والسوشز، الووشز بيكون الصوت أثخن، يعني بيكون التركيز على ترددات الصوت المنخفضة، أما السوشز فبيكون مركز على ترددات الصوت العالية أو الحادة. مثال على الووشز، مثال على السوشز. النوع الخامس واللي هو رايزرز، واحدة من الأنماط المفضلة عندي، وطبعا هي أصوات تخيلية غير ملتقطة من الواقع، ويعبر عن الصعود التدريجي المتسارع، يعني بصير أسرع مع الوقت، ولكن بلحظة معينة يتوقف الصوت تماما. الرايزرز غالبا بيكون في عندنا حدة بالصوت، يعني بيركز على الترددات العالية، وممكن يكون طولها من 15 ثانية إلى دقيقة واحدة. كمثال على الرايزرز. النوع السادس درونز، وأيضا هي أصوات تخيلية بنسميها الأصوات الأتموسفيرية، يعني تشعر بالمكان لما تسمعها، بتعزز تجربة الشعور بالمكان. كثير أحيان نستخدمها لما بدنا ندخل أو نحضر حالنا للدخول لشيء، أو بنهاية شيء معين عند انتهاء حدث. وطبعا تم تسميتها بالدرونز تبعا للدرونز اللي بيطيروا، لأنه بالعادة بتستخدم للمشاهد اللي بتتصور من الأعلى أو من مكان بعيد. النوع السابع الداونرز، وهي أصوات تخيلية وتعبر عن اصطدام شيء بشيء أو انطلاق شيء من شيء، وبعدين بصير في تلاشي للصوت.
يعني هذا النمط بيبدأ جدا عالي بعدين بينخفض، على عكس الرايزرز اللي بيبدأ تدريجيا يتصاعد ثم فجأة يختفي الصوت. كمثال على الداونرز النوع الثامن واللي هو الهيد امباكت، وهي أصوات تخيلية تعبر عن اصطدام شيء بشيء، كأنك أنت عم تضرب شيء بشيء، ومن خلال هاي الأصوات فينا نسمع لحظة الاصطدام وما بعد لحظة الاصطدام، يعني آثار ما بعد الاصطدام، وغالبا بيكون فيها موجات صوتية مهتزة أو شيكي. كمثال عليها النوع السادس واللي هو السلو موشن، وأيضا هي أصوات تخيلية، وهذا النمط يعبر عن انتقال شيء من السرعة الطبيعية أو العالية إلى سرعة بطيئة جدا، وأيضا ممكن استخدامها لما بده يكون في تأثير التجميد أو التجمد، بنسميه الفريزنج SFX. كمثال على ذلك تايم لابس، وهذا النوع استخدامه جدا محدود ويستخدم فقط مع المشاهد اللي بيتم تصويرها عن طريق تقنية التايم لابس. والتايم لابس هي تقنية تصوير بسموها التصوير المتقطع خلال فترة زمن طويلة، يعني نحن مشهد ممكن نصوره خلال يوم كامل بشكل مستمر بدون توقف، ولكن النتيجة راح تكون بس 3 دقائق. مثال على ذلك النوع العاشر واللي هو الجلتش، وهي من أكثر الأصوات المستخدمة لأنه ممكن نستخدمها بأي شيء حرفيا، وهي أصوات تخيلية بتعبر حرفيا عن التشويش الإلكتروني، وبالعادة لما نسمع هذا الصوت 99% رح نشاهد تأثير مرئي معه، يعني تأثير على الفيديو مثل هذا اللي عم بتشوفوه، وهذا التأثير المرئي أيضا يسمى بالجلتش. ممكن تستخدم بالانتقالات أو الحركة أو تأثير على نص أو تأثير على شاشة، يعني لها استخدامات كثيرة جدا. المهم هي تعبر عن التشويش الإلكتروني. مثال على ذلك وأخيرا المنيو اند انترفيس، وهي أصوات تخيلية أو ممكن تكون مثل الفولي، إنه نحن نسجل صوت بعدين نعدل عليه على البرامج، ومجالها واسع جدا جدا، وبيتم استخدامها بكثرة من قبل مبرمجين المواقع، الألعاب، التطبيقات. ولحتى ما نفهم هذا النمط من الأصوات، هي بالعادة بتكون الأصوات اللي بنسمعها بقوائم الألعاب، بحركة باللعبة، باختيار لاعب مثلا، أو أنك حصلت على جائزة باللعبة. مثال على ذلك، على فكرة زر الجرس إذا فعلتوه راح تسمعوا مؤثر صوتي هو يعتبر منيو أند انترفيس ساوند إفكتس. وهيك بيكون أخذنا فكرة أساسية عن المؤثرات الصوتية. شكرا لكم على المتابعة.